ما تتوهش فيهم. وادي حصويه اهي، بص في الارض حاجات زي كده، انا فاهمني دي متابعه. يعني انا بكلمكم لقيت حصويه اهي، نتايه عيني ما عرفتش مثلا تطلع جردل، ده بقى من التهجير. انا لو ما شفتهاش هسيبها تتكسر، ممكن تكون هي عمرانه، واخد بالك؟ فانا بشوف ايه، بشوف ايه اللي قريب ليها، واخد بالك؟ واقوم ايه، واقوم مزرقها، واخد بالك؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، من قناه حسين الخطيب الشهر حسين البو. اجدع مسا عليكم اخواتي وحبايبي في لوايه. هنا بالصلاه على النبي بداوا يحضروا اهو. وانت اهي بص بتدينا ظهرها اهي وداخله طرود اهي، شايفها؟ طور ارضي اهو اهو. الصلاه على جمال النبي. وفي هنا في الجنب دوت كام نتايه حصوا. بص بقى الحمام اللحم ديت البيور، عظمها مبروم، دماغه عدله، جفن وردي، عينيه بكم، رجله قصيره مش طويله، ما يكونش داخله كينج ولا داخله مسافات، ما يكونش ديله على ريشه واحده، يكون ديله طويل، رجله وردي تلمع، جفان وردي، عين بكم، دماغه عدله، فرد صدره عريض، ديله مش على ريشه واحده، ديله طويل مش قصير، رجله مش عاليه قوي. دي الحمامايه اللي هي، واخد بالك؟ اهو ده قرار بيعمل الحوار للنتايه. دي الحمامايه اللي هي، واخد بالك؟ كويسه وجينها كويس. تمام. الحمام يا جماعه، اساسيات الحمام زي دلوقتي انا كده في حر، يعني دلوقتي الساعه 1 الظهر، ينفعش 1 الظهر اعمل اكل الحمام ميعاد، ولا 11 الظهر اعمل له ميعاد، ولا 12 اعمل له ميعاد، ولا 2 الظهر اعمل له ميعاد. اعمل له امتى؟ لا 7 الصبح وتبقى اجدع لو 6 الصبح. فلما بتخش انت تديهم واحده شق ريق، بياكلوها حلو، وبيبقى عندهم انتماء ان هم يطلعوا يدوها كلها للزغاليل. فانتاجك الزغلول بتاعك بيجي زي قالب الطوب. تطلع تديهم شويه كلفه كده حلوين، شق ريق بس كده يفطروا بيها الزغاليل. لو عندك زغاليل نواعم، زغاليل ليبه، بتديهم شويه نواعم بلكم وفرارس وحته فول والكلام دوت، شويه عيش مكسرين معاهم، واخد بالك؟ بتقوم داخل مديهم يوم ايه اللهم صل على النبي، تقوم مخمره بسرعه، تخمره ليهم. الجهاز اللي رباني اللي بيخمر في الحمام يخمر للزغلول، يساعد معاه ويخش يديله. فده ميعاد. طب الميعاد الاساسي لو في الصيف في اخر النهار، لازم يكون في طراوه. طب هنا عشان خاطر احنا بالصلاه على النبي المزارع فيها كميه حمام، احنا بنقول ايه؟ بنقول ما تجيش على حمامه وما تجيش على نفسك. يعني خليها 3.5 مقبوله، 4 الا ربع، وسيبهم لاخر النهار. ما تشيلش الكلفه من وشهم. ليه؟ ان النتايه دي شقيانه، وانت بتحط ملح في الكلفه، فالملح بيسخن فرد الحمام، بيخلي الحصوله عنده هو ياكل ويشرب ميه، ياكل ويشرب ميه، ياكل ويشرب ميه. عايز يتخلص من ده هيوديه فين؟ يقوم طالع للزغلول مديله بوم كده. هو ايه؟ ما اتغذاش لنفسه، اتغذى لايه؟ للزغلول. يقوم نازل عايز يغذي نفسه، ينزل يجي يغذي نفسه، يلاقي الزغلول بايه؟ سيو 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 بيناديله، يقوم طالع ايه؟ بوم مفضيله ومديله، يقوم نازل تاني مغذي نفسه. ده النتايه والدكر شقيانين طالعين نازلين. يبقى انا اعمل الحسبه ديت، اسيب لهم وقت، واخر النهار اقوم داخل شايل الكلفه بالمكلف بره، واسيب المسقه 24 ساعه، وانقلها مكان ضله. طب انت هتقول لي دلوقتي يا عم احنا مش شايفين هنا مسقه، ما عشان دولك بياخدوا عطشانين، عشان بياخدوا فيتامينات، ولازم الفيتامينات تكون كامله، مش اقل من 12 فيتامين للنتش وللذكوره والجهاز المناعه. في فيتامينات بتعمل كنترول على جهاز المناعه،
وعلى الجهاز العصبي بتاع فرد الحمام، وعلى الجهاز الهضمي بتاع فرد الحمام. عشان كده بقول لك ايه، هات 12، اقل حاجه 12 فيتامين. مش هقول لك بقى انا اسامي، عشان البلد دي غير البلد دي. السعوديه هنا حاجه وفي مصر حاجه واخد بالك، ويوناني وفرنساوي وتايواني ومصري وسعودي وكله. علاجات كتيره وشركات كتيره، بس العلاج اللي تمشي عليه سليم ما تجيبش منه ورا. كمل معاه، كمل معاه. ف لا لازم الحاجات البسيطه دي ناخد بالنا منها، واخد بالك. وتبص كده على الحمام، واخد بالك، وتخش تشوف كده الحمام عشان ما حدش يقول انت حاطط سيلفر في بيد. انا حاطط سيلفر في بيد عشان دي انا لاممها كده للراجل. الحمام الكويس كله لاممهوله هنا، دي خزنه كده، عده المزرعه ما بيتباعش منها. الزغلول اللي بيطلع منها بيروح الخزنه الاساسيه، وبيروح الخزنه الاحتياطي والخزنه الاحتياطي. عشان ايه؟ لو عمل اقفاص هنا ما يقعدش يجيب حمام من بره ولا يدخل نفس على نفس الحمام، لا، يبقى حمام نفس واحد، مكان واحد، سلاله واحده، صدر عريض، حماميه كويسه. وفي نفس الوقت انا مش عاوز الحمام الكويس اللي انت شايفه قدام منك ده يتوه في هنا. لا، الفرد جسمه عريض وصدره عريض ياخد نتايه كويسه زيه، والعكس صحيح. وهناك مش معنى كده اللي هناك في رفيع، لا، في بالصلاه على النبي كام واحده كلهم مليانين بالصلاه على النبي. ادعوا للراجل بالبركه ان ربنا يكرمه ويزيده، عشان الراجل ده داعم مكانه بقلبه، داعم مكانه بقلبه اهو. بالصلاه على النبي، بالصلاه على النبي. ودي عشوش جديده اهي، ده بعد الفرز اهو ب5 ايام. عش جديد اهو على الجريد، والحصى جديد اهوت. بالصلاه على جمال النبي. تلاقي من ده كتير، وانا وريت للراجل بالصلاه على النبي عشان خاطر انا جاي هنا افرز. فطالما انا جاي افرز يبقى عليه عامل اساسي، والتوفيق بتاع ربنا. يعني هو جايبني خبره، بياخد خبرتي وبيديني فلوس عليها، فلازما بما يرضي الله احلل الجنيهين بتوعي وافرز بما يرضي الله، واعمل الصح مع الحمام. تمام. وريته الكلام ده عشان الراجل يبقى مطمن. دي نتيجه برضه، خد بالك انت، دي نتيجه الفرز. وبعد شهر تحكم على الفريز اللي جالك بعد شهر. بس تمشي على اللي يقولك عليه، ولا تغير الكلفه ولا تغير حاجه. بعد شهر تلاقي الدنيا معاك بالصلاه على النبي زي الفل ومرتاحه ورايقه. تلاقي معظم الجرادل دي بالصلاه على النبي اتملت ايه؟ حاصه، واتملت زغاليل والكلام ده. وهي رزق يا جماعه، رزق من عند ربنا. وما نسيبش الفرد العيان، اول ما المحه كده اشك فيه اجيبه، افتح بق اشوف فيه كنكر، اشوف فيه ايه، اشوف فيه تنفس، اشوف فيه ايه، الدنيا مشقوف محروف. بس الحمد لله دولت، الحمد لله رب العالمين. عملنا اللي قدرنا ربنا عليه، عملنا اللي قدرنا ربنا عليه معاهم، على قد علمنا وعلى قد جهدنا وعلى قد خبرتنا في الحمام. واحنا اقل الناس، بس نعرف حجمنا كويس في هوايتنا، نعرف حجمنا كويس في هوايتنا. ما بنقولش احنا ولا حاجه، بس بنقول رحم الله امرئ عارف قدر نفسه. بس ده اللي احنا بنقوله. وربنا يرزق الجميع. والمشروع ده يا جماعه مشروع حلو، اللي عايز يبدأ يتوكل على الله ويستخير ربنا ويبدأ. وفي فيديوهات عندي على القناة على مقاسات العشش، وازاي بتاخد كام سطل وبتاخد كام جوز، وهي كده رايحة جاية، فاهمني، على حسب مساحة العشة. بس اهم حاجة تكون ايه؟ 2 متر، عشان تبقى حاكم الحمام وحاكم نفسك ومسيطر على الحمامتين، واخد بالك، والذكر مسيطر على النتاية، واخد بالك.
ولو وعرفت تفرزهم تفرزهم. وبنقول برضو 3.5 في 3.5 ولا 3 في 3 عشان خاطر تبقى لماح فيهم، تعرف تفرزهم، تعرف تظبطهم، تعرف فاهمني انت، تبقى ايه مطوش فيهم، مطوش فيهم. وادي حصوية اهي بص في الارض، حاجات زي كده انا فاهمني دي متابعة. يعني انا بكلمكم لقيت حصوية اهي، نتاية عيني ما عرفتش مثلا تطلع جردل، ده بقى من التهجير. انا لو ما شفتهاش هسيبها تتكسر، ممكن تكون هي عمرانة واخد بالك. فانا بشوف ايه، بشوف ايه اللي قريب ليها واخد بالك، واقوم ايه، واقوم مزرقها واخد بالك، ازرقها واخد بالك. في اهو بس انا مش عايز، انا مش عايز احطها 3، انا مش عاوز احطها في اهو بالصلاة على النبي، بس انا مش عاوز احطها 3 واخد بالك. بس لو اضطريت ان انا احطها 3 احطها بقى 3 واخد بالك. لا في واحدة ايه بص اهي هنحطها جنبها اهي، دي واحدة اهي، لا مش هنحطها جنب دي. طيب هي مش جاية هنا، ماشي مش جاية هنا، انا مش عايز احطها 3 مع ان انا لو حطيتها 3 هتطلع، بس عشان الحصى بيتقلب. فانا ايه بدور برضه، ادور الاول، خش هنا اجيب، خش هنا خش هنا خد بالك، خش هنا خش هنا هحطها ايه، احطها 2 خد بالك. يعني ايه لازم انا اخش كده فاهمني، خش هنا خش هنا اشوف مفيش هنا ماشي. طب انا عارف مكان دلوقتي اوديهولكوا انا، بس انا قلت استقرب، لكن هي مش عايزه كده، هي عايزه ايه، عايزه كده بص، عايزه اللي انا قطعت عليه، اخش عليه، اللي انا وانا بمر كده بصيت لقيته اخش له فاهمني. في هنا كنت هنا شفت وحايد، حصى وحايد، شفت اهي، شفت بس كده اهو تمام. واجي ابص برضو لو لقيتها برضو حصت التانية واخد بالك، اخد برضو واحدة وادور واشوف الدنيا برضو كده ماشي كده، اداري اجدع مسا عليكم على الناس كلها، طولت عليكم.